انا في الغربة تفكرت بلي عندي 3 سنين ما كليت الرفيسه وقررت نديرها وتخرج فين ما بغات. شنو اللي في الوسط اصاحبي؟ درتي شي زيت مسخوط. عيطنا للوالده وعطاتني الوصفة كامله. العطريه لقينا تقريبا كلشي، السمن الحر وراس الحانوت vu، طحين ما فهمنا حتى لعبه، عيطنا لواحد اختي فكتنا، شفنا حتى الزبدة ومشينا خلصنا وبقات خاصنا الحلبه. وسير انت الباكستاني وشرح له شنو هي الحلبه. كيرو الحلبه، حلبة comment؟ درنا عند جوج لقيناها عند واحد دايرة غير باورو 90 وسميتها مات بي. بالمناسبة بديت تخليطه، ومرة نزيد الماء، مرة نزيد الطحين، وكانت اول مرة في حياتي نعجن ويدي بجوج عمارو ووليت باغي غير نتفك، وبدا شوية كيطلع لي في راسي هادشي، ولكن غنكمل. تبعنا داكشي اللي كيقولوا يوتيوب وخلينا داكشي يخمر. قطعنا البصله وسيبنا الدجاجه، زدنا العطريه والحلبه، شحرنا وزيدنا الماء ونقصنا البوطه ونسى. كندير هادشي اللي عمري في حياتي درتو وبقيت معاه دقه دقه حتى خرجتو، والو ما كيتفاكش. الرفيسه اليوم العجينة في هاد اللحظة اللي كتوجد كنعطيوها للشاف الاخصائي في الماكلة والتقطاع، وعرضنا على صاحبي اخر حتى هو يجي ياكل معنا. سيدي، اهلا اهلا، مرحبا. ومن بعد ما